اختي الله يسمح لينا من الوالدين. شوفوا انا وماما جالسين كنطويو في الحوايج ونطويو في داكشي ديال اللي غنديرو هنا في هذا ال rangement هذا ديال الناموسيه. واليوم خويا غادي يدوز اليوم الاخر، يمكن كتعدو الفرنسي والاجتماعيات، ياك ماما؟ لا. مع شنو؟ فرنسي البارح. التربية الاسلاميه. التربيه. التربية الاسلاميه، وما عقلتش. سولنا عليه اجتماعيات، سولنا عليه. الحمد لله بعدا فرحان، الحمد لله. كي قلنا دعيو معاه، عرفتي مسكين ما حداش ماما اللي كتعطيه ال courage. الله ينجح كاع الولاد. شوفوا ماما مسكينه فين جالسة كطوي معايا. ماما دعي معاه ودعي معاهم كاملين. الله ينجح كاع الوليدات، كندعي معاهم كاملين من قلبي. يا. وما طويان هذا لا عيت. يلا غنقول لها امين. عيت. زربت عليا. عيت. ماما مسكينه عيات. شوف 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 شنو باقي، ولكن راه قربنا، راه مابقاش لينا بزاف. هانتوما البنات، دابا انا المشكلة باقيين ما وصلتنيش commande من SHEIN فيه هادو. ايوا كنديبانيو هنايا الحوايج، يلا كنطويو فيهم بحال هكا. المهم حنا حاليا دابا كنجمعوا غير الروينه. يا اختي دابا جبت معايا واحد الكويز ديال الماء، وجبت معايا Alphaderm ديالي، هذا ديال الشعر والبشره. الناس اللي ما كيوافقوهمش les produits، الناس اللي عندهم التجاعيد، الناس اللي عندهم الحبوب ما خلاو ما يديروا، شربوا لي غير هذا. ها هو الخضر واعر، وهذا احمر ديال الطاقة. شوف شوفوا غتلقاو الحمر قليل. ها انتم شوفوا هذا راه باقي عامر، شوفوا هذا شحال بقى فيه، مابقاش فيه بزاف. انا كنخلطهم، كناخذ واحد من الاحمر، حيت هادو غير مكملات غذائية فيهم غير فيتامينات، ما فيهم حتى شي حاجة واحدة اخرى. هادو ماشي دواء، هادو مكملات غذائية تكون ما عندهم لا علاقة لا بالغلظ لا بالضغط، تكوني غليظة تشربيهم، تكوني ضعيفة تشربيهم. كناخذ هذا ديال الشعر والبشره والضفار، كيقوي الضفار واعر. عرفتوا انايا ديما كنقطع ضفاري كنلقاهم نايضين. شوف ها هو هذا الخضر، عقلوا عليه. وهذا غير ديال الطاقة، انت كتسخفي فك فقط الدم، شربي لي هذا بسم الله. ايوا ندوروها دابا. الله، الحمد لله، الشكر لله. غتلقاوهم في جميع les para، في جميع les pharmacies.